بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما متهنيين وبالستر والصحة كده مبسوطين. النهارده فيديو جميل قوي. اتطلب مني الفيديو ده كتير جدا جدا ان انا اعمل الجبنة المنفحة. الجبنة المنفحة يعني جبنة معمل بيتحط عليها المنفحة، بتكون جبنة جميلة جدا، وخصوصا لما يكون ملحها خفيف زي اللي هنعملها النهارده. انا هبدأ على طول في الفيديو كده، هنسمي الله ونصلي على الرسول. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا 5 كيلو ونص لبن جاموس اللي انا هصفيه قدامكم حالا، وهيبقى معايا كمان 4 كيلو من اللبن البقر. اللبن ده لسه جاي حالا دلوقتي من الفلاحة، يعني هو حالا طازة. وانا قلت لكم قبل كده اللبن البقر واللبن الجاموس، علشان يكون البقر بقر والجاموس جاموس بتجيبيه من فلاحين، ما بتجيبيش من مزارع. ده اللبن اللي هو الاصفر اهو، والاولاني كان اللبن الابيض اللي هو بتاع الجاموس. انا طبعا كنت مصفياهم ورجعت صفيتهم تاني. لازم خطوة التصفية دي لازم تصفي اللبن كويس جدا علشان اي شوايب ما تكونش فيه. هنبدأ كده على طول نحط الكمية كده من اللبن. دول 9 كيلو ونص، هنحط كده حوالي 1.5 كيلو او 2 كيلو على حسب ما انت عاوزة، وممكن كيلو بس كفاية. هتدوبي في الكمية ديت، هتدوبي فيها الملح. حط لكل كيلو ملح معلقتين بس، معلقتين بس. لكل كيلو لبن حليب معلقتين من الملح زي ما انتم شايفين كده، هما معلقتين لكل كيلو. حط بقى انا مقدار 9 كيلو ونص، هحط لكل كيلو معلقتين. طبعا الجبنه هنا هتبقى دلع، معلش الحركه ديت بتاعت بنت اخويا وهتطلع لكم دلوقتي في الفيديو، مانيش قادره عليها من ساعتها. بتلعب معايا يعني، بتتكلم معايا وبتقول لي بحبك وكل حاجه. حطيت كده كميه الملح وهبدا ان انا ادوبها معاكم. كده يا عم نعمة. البنت طبعا عماله تقول لي يا عم نعمه، ومش راضي، مش عارفه اخرجها معلش من المطبخ. فهي طبعا الجبنه لنا كلاتنا مش هنبيعها يعني، فسايباها بقى ايه بتلعب براحتها. ايه شايفه نفسك شايفه نفسك. ديت مكه بنت اخويا اللي كنت مصوره لكم لا الشقه بتاعت اخويا العريس. لما كان الفيديو بتاع شقه اخويا العريس كان فيديو حلو قوي، كان وشه يلا عليا حلو، عدي هو اللي حقق لي عدي يا الارباح اختي. بتاع القناه. لا ما تروحيش الناحيه التانيه. بقول لها بالله عدي، عليك يا بتقول لها ماما. هروح لك الناحيه التانيه. هنا الملح وحياة هندوبه. ربنا. لو ربنا يخليها يا رب ويبارك فيها ويخلي لكم اولادكم. هنا الملح هدوبه كده زي ما انتم شايفين، وهحط كده على كميه اللبن استنى اجيب لك اهو. وهقلبه كويس قوي. اهم حاجه اقلبه كويس قوي واصفيه. طبعا اللبن بيبقى فيه رواسي يعني رواسب كده، لازم تخلي بالك وتصفي بالراحه بهدوء. يعني انا بس هنا مسرعه الفيديو علشان بيكون فيه ايه رمل، اصلا الملح بيبقى فيه رمل ولازم تصفيه. هنحطه بقى كده على البوتاجاز ونسخن اللبن لحد ايدك ما تتحمل السخونيه. انا مش هقول لك دافي، لا، فوق الدافي بمرحلتين 3، يعني يكون سخن على ايدك وكمان طلع دخان. هنا المنفعه بعد اللبن انا ما هسخنه. دي المنفعه بوريها لكم. المنفعه بتيجي من اي معمل او من اي حد بتاع بيبيع لبن، او من التاجر بتاع الالبان، او من اي سوبر ماركت. المنفعه معروفه يعني، اهي دي شكلها ودي لونها. انا المنفعه بتاعتي مجرباها، كل كيلو لبن حليب بحط له معلقه واحده من المنفعه. هعد معاكم دلوقتي 9 معالق ونص. دي على حسب نوع المنفعه وعلى حسب ايه يعني تقلها. يعني بص المنفعه دي ما شاء الله المعلقه اللي كيلو اللبن على طول، لكن في ناس بتحط المعلقتين بتكون المنفعه خفيفه شويه. فانت الاول لازم تبقي تجربي حتى ولو في كيلو لبن علشان تعرفي هو هتاخد منك معلقه او معلقتين. ما شاء الله دوبتها كويس كده المنفعه بعد اللبن ما سخن اهو. هقلبها كويس وبعدين هسيبها كده، يعني هغطيها وهسيبها. والله هغطيها واسيبها بتاع 6 ساعات. احنا كنا بالليل بصراحه، وده يعني كشفت عليها تاني الصبح اهو. احنا بالليل وهسيبها للصبح. صور لكم بقى البتان علشان هي عايزه تتصور. عسل. انت تعالي يلا فينا عشان تصوري. يلا نو اجري. مكان زي ما انتم شايفين، كان سبتها والله زي ما هي كده للصبح، يعني ما حطيتهاش في مكان دافي ولا اي حاجه، زي ما هي كده. باي. عسل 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 عسل. قول لهم باي باي يلا. اسمك ايه؟ معلش يا جماعه ضيفه بقى معاكم كده ايه، ضيفه زي العسل. مكة قولي انا اسمي مكة على يلا. فكره هي شبهي جدا، يعني انتوا عرفتوا ان انا الشبه ده الشكل ده. عسل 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 يلا قولي باي باي. شوفوا عسل ازاي ما شاء الله، ربنا يخليه. ده زي ما قلت لكم تاني يوم كده، ده اللبن اهوت. انا سبته، انا كنت المفروض اسيبه 5 6 ساعات، بس انا سبته للصبح والله كنت مرهقه جدا
وكان ما شاء الله عندنا ولاد اخويا معايا طول اليوم يعني، وكان يوم جميل بصراحه. ربنا يا رب يديم دايما علينا نعمه اللمه كده يا رب. فكنت بقى قلت لا انا انام والصبح ان شاء الله اعملها. ده المصفى يا جماعه، انا عامله لكم فيديو قبل كده برضو بمصفى، كنت عامله لكم في حاجه تانية هوريها لكم دلوقتي. دي المصفى اهيت، ودي شاشه نظيفه. بتحطي اللبن كده زي ما انت شايفه، الجبن اهو معايا ما شاء الله بقى كتل زي ما انت شايفه اهو. ده المكيالو اللبن، حاطه معلقه منفعه ومعلقتين ملح. دي كل المقادير وكل المكونات، وبالاضافه ان اللبن يكون مايل للسخونه، يعني يكون فوق الدافي بشويه. حلو كده الكلام اهو ما شاء الله. وهنحط بقى بقيه الكميه ونصفي كده ونعصر مع بعض اهو. انا ما شاء الله ببقى عامله بالوجبه كبيره، يعني عندي البتاع الدرج ممكن ياخد، يعني الصندوق ممكن فيه بياخد 20 كيلو، وفي صندوق بياخد 40 كيلو ما شاء الله. اللي هو ايه وجبه لبن، بتكون وجبه كبيره. يعني ده عامله لكم علشان اللي ما عندوش الصندوق يبقى عنده مصفى زي كده. ولو مصفى اصغر من كده كمان مفيش مشكله، بتصفي كده شمال ويمين. وبعد ما بصفي بسيبها شويه وبرجع لها بعد ساعه، بقلبها كمان تقليبه كده علشان النص يا جماعه بيبقى ماء الميه ما بتكونش اتصفت منه. بصوا اللبن بيقوم عامل مسطب كده تحت في الشاشه او في المصفى، فبيحجب الميه في النص بالذات. دايما بيبقى في ميه كده من جوه. لازم تعملي الحركه اللي انا عملتها دي، اللي هو ايه بتخلي كده اللبن تاني او بتقلقليه على اساس ان هو كله يصفي الميه بتاعته. وبعدين بظبط كده الشاشه علشان يبقى ايه، يعني الى حد ما هي الشاشه بس بتاعتي كبيره، الى حد ما بحاول اثبتها. وبحط لها ايه تقلي كده زي ما انتم شايفين. ببقى هكمل بقى الحله ديت ميه. حط عندك سكر، عندك شجره سكر، عندك اي حاجه تقيله تقلي بها، لازم التقل ده. ديت المصفى اللي انا عامله لكم فيها قبل كده فيديو برضو اهيت. ودي مصفى كان ممكن تقدري تعملي فيها، كنت عامله فيها برضو قبل كده، يعني المتاح عندك اعملي فيه زي ما انت شايفه. هسيبها بقى ايه، هسيبها كمان 5 ساعات ولا حاجه، وهبدا ان انا ايه يعني اعملها، يعني هسيبها لغايه بعد الظهر مثلا. احنا دلوقتي الصبح، هعملها بقى ايه زي ما انتم شايفينها كده، هتبقى بعد الظهر اهي. وادي الشرشه دي، مش الشرشه انا كنت نقصت طبعا كده حبه قد دول بالظبط او يمكن اكتر كمان. وهي ديت الكميه اللي طلعت معاها. هقول لكم هي طلعت قد ايه بالظبط يعني، وهقول لكم الكميه دلوقتي. ال9 كيلو ونص بقر على جاموس طلعوا معايا كميه قد ايه. زي ما انتم شايفين طريقه ناجحه 100% ما شاء الله. وحته الجبنه طالعه بسم الله ما شاء الله، غنيه جدا جدا. تحسي ان انت بتاكلي جبنه قشطه، يعني هي فيها الدسامه بسم الله ما شاء الله عاليه جدا جدا. لان طبعا احنا ما شلناش اي حاجه من اللبن خالص. اللبن بسم الله ما شاء الله بخيره. انا قطعتها كده زي ما انتم شايفين. وانت لما يكون عندك صندوق مربع كده بيبقى افضل كمان، بيديك الحته على طول، مبقاش بقى ايه كشكل دايره كده زي ما انت شايفه. الدوائر بتاعتها بقى كده، لا بيبقى مربع على طول. بيطلعش ايه اللي هو الهوالك اللي هي بتبقى في الجنب دي، بس هي مش هوالك، مفيش اي حاجه فيها بتترمى خالص. يعني التنتوفه بتتاكل في الجبنه دي ما شاء الله عليها بسم الله ما شاء الله. كل اللي بيدوقها بيشكر فيها جدا، وبتطلب مني كتير قوي والله العظيم. وبعملها على قد ما بقدر للناس. شايفين حته الجبنه متماسكه ماسكه كده في بعضها بسم الله ما شاء الله، مفيش فيها فراغات من النص كتير، يعني مجلسه كده مع بعضها بسم الله ما شاء الله. مفيش فيها فراغات ولا فتحات كده، لا الحته الجبنه مصبوبه بسم الله ما شاء الله زي الفل. ادي الجبنه اهي. انا هقول لك الكميه كمان طلعت قد ايه، عشان لو انت حابه تعملي ازاي. هتعملي الكميه طبعا، هتشوفي الكميه اللي طلعت لك ده قد ايه، وتحسبي اللبن. ولازم تطلعي لك ايه، يعني تطلعي مكسب ليكي. هي الجبنه الملحها خفيف دي ما بتوزنش خالص، يعني هي بتطلع لك انتاج شويه جدا. فانت طبعا لازم تعلي سعرها لان هي دسمه وبخيرها. واللي بيتقل اصلا هو الملح، يعني اللي بتقل وبخلي المعامل تكسب اللي هو بيحط كميه ملح كتير. لكن دي بقى اللي عندها سكر ولا اللي عنده ضغط، يعني اعزكم الله وربنا يشفينا ويعافينا، بتطلب الجبنه دي علشان ايه. وفي نفس الوقت حتى لو مش تعبانه كمان هي طعمها جميل. انا عن نفسي ما بحبش الحدقه خالص لو ببلاش. انا بحب اللي هي دي بالظبط، يعني المعلقتين الملح دول مناسبين جدا للجبنه ديت، مديالها طعم وجمال وحلاوه كده مفيش بعد كده. بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين اهو، حلوه قوي وطعمها في منتهى اللذاذه.
انا وزنتهم بالامانه يا جماعه، طلعوا يعني تقريبا 2 كيلو الا 200 جرام. تخيلوا، ما هو والله العظيم هي دي الكميه اللي انا عاملاها، وهم دول طلعوا تقريبا 2 كيلو الا 200 جرام تقريبا، يعني كيلو 800 كيلو 800 وحاجات بسيطه خالص. وديت الجبنه اللي انا كنت عاملاها قبلها كانت دي بلبن جاموس صافي. بس للامانه الاطعام يعني اللي هو المخلط اللي هو البقر على الجاموس بيبقى طعم قوي. الجبنه اللي هي جاموس خالص بيبقى فيها طعم اللبن زايد، يعني بص طعم اللبن بيبقى فيها ظاهر قوي، لكن ديت حلوه كده مشاله بعضها، بتبقى في الطعم جميله قوي. ده الشرش اهوت، لو انت حابه تغليه وتحطيه ليها اغليه، حابه تحطيه زي ما هو كده، يعني لو هتغيب عندك اغلي الشرش، بحب اغليه اصلا. لو مش هتغيب خلاص. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، وانتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، وشجعوني بالله عليكم بلايك، ويعني عشان اللايك بيرفع القناه بس مش اكتر. بحبكم في الله، مع السلامه.